وي وين صار؟ وين بيا اسواق؟ وين يبيعوها؟ بيا اسواق؟ ها، اوه، بعد ريحه الفراوله عاطه. شوف شوف، وي وي، دي يشوفنا بالليل. شلونك حبيبي؟ بسم الله. هو لذيذ مفيد للصحة. طبعا المتابعين خبصوني، جرب الاندومي الكوري، الاندومي الكوري. اليوم قررت اجرب، مو الاندومي، يقول لك بطعم الياكي ياكي. تعالوا خلينا نفتح الياكيتوري. يقول لك بطعم الياكي ياكيتوري chicken، بطعم الياكيتوري chicken، دجاج الياكيتوري. زين، هذا النكهة مذبوح على الطريقة الاسلاميه؟ نكهة شلون تنذبح على الطريقة الاسلاميه؟ تعالوا خلينا نفتح الياكيتوري. اوه، what what، باع شكل شباب من جوا. شوف شباب، هذا بس يطلع صراصر جبن هذا يا اخي. بس اريد اترجم شنو هذا، شنو بيه.